السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم معنا في نوفال فيديو روفيت. في الفيديو تاع اليوم راح نتعلموا كيفاش نديروا لي بورت اي لي فوناتر. بون عندنا دو ميثود. لا ميثود الاولى نقدروا نبلاصيو لي بورت اي لي فوناتر في لا 3 دي، يعني كيما راني هكا نقدر نحطهم. لا دوزيام ميثود نقدر نحطهم في لا 2 دي، نجي هنايا لو بلون اللي راني نخدم فيه هنا باغ اكزومبل ونحط لي بورت تاوعي. نبداو. بون عندي لا بورت دوندري راح تكون لهنايا. واش ندير؟ نجي هنايا اركيتكتور، نحوس على بورت، جو كليك هنايا على بورت. ابري واش ندير؟ نجي نخير اون بورت دونطري، شارجي لا فامي، نحوس هنايا الى كنت عندي لا بورت ديالي نسيليكسيونيها كيما انا هنايا جو في فوار، نحوس هايديك عندي لا بورت دونطري هنا في بيبيوتيك. سينو اذا ما لقيتهاش واش نروح ندير؟ نجي هنايا شارجي لا فامي، يعطيني اكسي ديريكتومون لا بيبيوتيك، نحوس هنايا على بورت، هايديك بورت. ابري نحوس بورت دونطري، هايديك هنا جو كليك اوفرير، ندير اوفرير يعطيني لا بورت تاعي، هاي تخرج لي هنا هايديك. جو سيليكسيون لا بورت. اذا حبيت نموديفي فيها واش ندير؟ نجي هنايا ندير موديفي لو تيب، ندوبليكي باش ما نخلطش الاولى هذيك، ندوبليكي لا بورت تاعي. لما باغ اكزومبل راح تكون 1 متر 60 sur 2 متر 30، 1 متر 60 sur 2 متر 30. جو كليك هنايا، ابري نجي هنا ونخير عندي لا لارجور دو لوفرتور، ليبيسور ديزولاسيون، لارجور دو كادر، اوتور اكسيتيرا. نخير لا اوتور هنا ندير 2 متر 30، هايديك. لا لارجور ندير 1 متر 60. فوالا. باغ اكزومبل لارجور دو لوفرتور ندير 1 متر 1,04 ولا واش عندي ليبيسور هادي نخلوها هكذا، اوتور دو بواني 1 متر. فوالا. هنا عندي لي بروبريتي تاع لي ماتيريو تاوعي، عندي لو فيتراج كيفاش راح يكون، لو بواني كيفاش راح يكون اون ايبوكسي، لو كاد اكسيتيرا. فوالا. نحب نموديفيهم فيهم، نجي لهنا باغ اكزومبل الفيتراج، جو كليك هنايا يعطيني اكسي ديريكتومون لي ماتيريو، نخير لو فير اللي راني نحبو. هاذيك هنا راهو اون فير، نحب ندير فيتراج ترونسبارون، جو كليك هنايا نشوفو بلي تبدل. سي بون. جو كليك اوكي، نجي نحوس لابور تاعي هايديك اللي خيرتها، نجي ديريكتومون نحط لابور تاعي هنايا هايديك. فوالا. كي نحط لا سوري يعطيني ديريكتومون خير اسكو نحطها ا ليكستيريور ولا ان انتيريور لوفرتور. نخير هنايا انتيريور. فوالا. نحب نسونطريها، واش ندير؟ نجي هنايا نخير لو سونطر ونجبدها هايديك. فوالا. طري بيان. نجي لا 3 دي نشوف لابور تاعي، هايديك لابور دونطري اللي خيرتها. فوالا. دوكا عندي ان كراج راح يكون هنايا في هاد البلاصه. دوكا لا ميثود الاولى خدمنا اون 2 دي، لا ميثود هادي نسيي نحط الكراج هنايا اون 3 دي. كيفاش ندير؟ نجي هنايا تاني بورت، باسكو لو كراج اون لو كونسيدير كوم اون بورت. نجي شارجي لا فامي، نحوس بورت توجور ونخير كراج. كراج هايديك عندي بليزيور تيب دو كراج، هايديك نخير واحد فيهم باغ اكزومبل، نخير هذا، جو كليك اوكي يعطيني لو كراج تاعي هاوليك. بليتو هنا نجي نعاود نخير لو كراج هاوليك، هاوليك نجي نحط لو كراج تاعي هنايا وين راني حاب. فوالا. اوكي غنشوف الكراج تاعي. كاين حاجه برك راني نشوف بلي لو كراج تاعي راهو خارج على لو مير، ستادير راهو بالمقلوب. واش ندير؟ نروح اون 2 دي نيفو 00، جو سيليكسيون الكراج هذاك ونكليكي على هادو لي دو فلاش، يتقلب يولي هنايا. نروح نشوفو اون 3 دي دوكا. فوالا. هاوليك لو كراج تاعي. تخي بيان. دوكا عندي اون فوناتر لهنا في هاد لو مير. نروح اون 2 دي كيف نجي هنايا نخير فوناتر او ليو بورت، نخير فوناتر، ندير شارجي لا فامي.
ابخي نجي هنايا نخير فوناتر هايليك اي يعطيني لو شوا عندي بليزيور تيب دو فوناتر هاهيك هنايا اون فونتاج هايليك يا بليزيور توجور هنايا سامبل هاهيك السامبل هادو نخير انا هادي باغ اكزومبل عجبتني هادي جو كليك اوكي يعطيني كامل لي ريفيرونس تاعها لا هوتور لا لارجور لا هوتور دو لابوي اكسيتيرا ندير اوكي نشوف بلي هايديك لا فينيتر تاعي خيرتها 1 متر 80 بار 95 ولا عندي ان اوتر تيب تاع 2 متر بار 1 متر 20 سي جو فو شونجي لا هوتور لا لارجور واش ندير موديفي لو تيب دوبليكي لا ميم شوز ونموديفي هنايا هانديك هوتور لارجور اكسيتيرا ومن بعد ندير اوكي نجي هنايا نحط لا فينيتر تاعي هنا يقول لي اسكو لا فينيتر تكون على الانتيريور ولا على الاكستيريور نخير هنايا اوكي ابخي نجي نسونطريها في الوسط هنا هكذا فوالا هكذا نجي لا 3 دي نشوف لا فينيتر تاعي هايليك فوالا لا فينيتر تاعي غنشوف بلي مراهيش مسونطرية بيان نقدر منا نزيد نجبدها هكذا ولا نموديفيها اون 2 دي خير هنا فوالا هايديك لا فينيتر تاعي كيما راكم تشوفو فيها فوالا نروح نشوف اون 3 دي هايديك هنا عندي تاني اون بورت تاع الكراج هايديك هاي راكبة ركبتها ديجا في بلاصتها لا ميم شوز نحب نسوبريميها نروح نحوس على بورت كيف نجي هنايا شارجي لا فامي ونخير امبورت ولا ديريكتومون نلقاها بالك هنايا فوالا امبورت سامبل تاع 83 بار 2 متر نجي هنايا نحطها في بلاصتها نروح لا 2 دي اي نشونجي لها لو سونس دوفرتور هايديك نزيد نقلب هنايا فوالا لابورت تاعي بقى في بلاصتها لابورت تاع الكراج تخرجني من الكراج فوالا الكور تاع اليوم اخوتي جاسبر الكور ان شاء الله يكون عجبكم اذا ما فهمتوش حاجه ولا خلوها لي في ان كومونتير يعطيكم الصحه والسلام عليكم